إلى أين، وهذا التناقص يؤدي إلى التقدم عندما تعي من أين وإلى أين وبكام. هذه الألفية وهذا الشعر الأسود اللي مقياسه المادة السوداء اللي خلقنا منها وتسمى الأرض، حتى تعي أنها دائما شباب وشعرها أسود، وإنت بس اللي شعرك بيبيض علشان إنت اللي هتمشي، لأنها متجددة بقانون دائبتين وننسف ونسف بمقياس مثلث نواة الذرة، لوقح الرياح ساكنة لوقح الرياح في لواقح رياح بداخلها درجة علمك الضال. فهذا السد الآن بقانون المتشابهات يشكل العمق. بنقول إن شاء الله هنوصل بكرة، لأن جت المشيئة، وعندما نقول إن شاء الله هنوصل بكرة نذكر في الكتاب النبوي أن وجب علينا أن نذكر الموت كل يوم أضعف الإيمان مرة واحدة، على أن تكون هذه المرة كالنهار المؤدي للمتشابهات المؤدية للا نهاية نهار، وليل مؤدي بالمتشابهات إلى لا نهاية ليل، وكلاهما دائبتين بقانون الشمس والقمر. تقول لي مش عارف إيه، تطلع من الشارع المغربي، ما انت اما بتخلع بقت من مشرق المغرب، من مغربها المشرق، ما انت بتغرب فين يا اخويا؟ ما انت الشمس والقمر، ما انت الديناصور ده كله يا ناموس. وابدا بالبعوضه مقياس، لان تعي الهاموشه الماده الحركيه وتراها ساكنه لوقح الرياح بشكل ماده، الى ان تعود وتترتق بمقياس لوقح رياح ماده لا يراها الا هو ذاته العلي فقط، ويعي الى اين تتجه الا انت. لا تعي هذا المقياس وتهاب ان تعي، لان عجبك احليها الكعكه بشويه، هي في النهايه كعكه، بس ايه الجديد في الكعكه؟ هل وجدت أن هذه الكعكة قائمة على القانون دائرة وبداخلها مثلثات، يبقى ده هلال وداخله مثلثات، وعندما تاخد دائرة مغلقة أهلة لابد أن يكون التجزئة مثلثات، وبناء عليه قال لك الثلث والثلثين، وسيدك كل ما يقول لك 3 مثلث، ما انتش عارف يعني ايه المثلث، تقول لي مش عارف ايه، أحسن لك ما تعرفش، لكن اللي تفهمه حاجة واحدة، أن هناك تكاثر بشري، إن لم ترى ألا التكاثر النووي فقط، ولكن للتكاثر النووي والتكاثر، ما هو كل إنسان فيه ذرة نواة بمقياس لوقح رياح، زادت تفيص قال لك تفيص نفس درجة، ما أنت عارف إن ده إبليس الكبير هو الحرارة، تحسبه نور وهو نار، فإن لم تعي سوف أخليك تعي بالمصريين وتأتي بوعاء لعند كما يأتي أهل العلم، بس أنت عصي الدمع أريدك أنت، لأن هجيبك من ديلك. إزاي ده شغلي؟ لأن شغال بره في صمت، أهل بره مش محتاجين هذا الكلام لأنهم بغنى عنه ويعملون في صمت مما نقول. فعندما ترى هذا التكاثر البشري، هديت بيت بعده مقاييس لأنها تكاثر، خليه يبني جنب أبوه. أفكر إزاي أنا كحكومة متحكمة في الموقف وفي الوضع في الحل اللي بيتفاقم، كيفية زيادة الرقعة الزراعية، كيفية زيادة الرقعة المعمارية، كيفية زيادة الرقعة السياحية، كيفية زيادة الرقعة العقلية. يضيق الأفق، عندما تفتح المخ تلاقيه جزء هلة كده بينهما مثلث أبيض، تقوى الله يا أسود القلب، والدليل مقياسك يا أبو مقياس، اطلع لي أحسن لك، لأني لك بالمرصاد، وإذا فرقت وأنهيت مثلثي صار صعب علاجك. اعلم ما أقول، لأن قرية في الصين بس صرفها الصحي يوضع في هذه الآلة اللي تسمى نواة العشار، اللي هتتحط جنب النيل اللي جاي مثلث في عينك كده لن تراه، وبعد ذلك شريان. عندما تضع بجواره آلة يبقى حطيت الصيف
يبقى بدأت من الصفر، بجواره آلة بقوا صفرين، بقوا مئوي، 3 بقت آلة ثالثة، هكذا يكون آلة ظلال نهر النيل العظيم، دائرتين مغلقتين يحضن بعضهما البعض، ينير مصر وأجوارها بمقياس لا يعلمه إلا أهل العلم. مش قايل لك عليه تايه. ده بتاع قانون التكاسل اللي انت شغال عليه وتحسب انك من تعي وصاحب المصطبه لا يعي، ده 99 هيفرموك فرض. ده اني لك من الناصحين، لانهم خير كثر وكثر. وعندما تعي ما معنى كثر؟ يعني ان الواحد بواحد وامه كما الواحد تليار الواحد، الواحد وتليار الواحد، لأن الواحد هو المؤدي إلى هذا التليار. أتعامل مع هذا الكوثر أي نواة هذه التكاثر، نواة هذا القانون القائم على التكاثر من خلال الهد أبو الهدد، أم أهيئ لهم وأوصى على البغلة ومن لا يعلم العلم فشكل لنا البغلة، أي لأهل العلم اللي أنا أقل واحد فيهم وأعلى مقداري من الله. ولكن وجب علينا أن نفيق، فيا بخت من بكاني وبكى الناس علي ولا ضحكني وضحك الناس علي. دي مشكلة كونية وليست بدولية، لأن الدولية شوية توا 60 في 70 تلاقي الجيل كله متغير، وبعد ذلك ماذا فعلت يا لواقح رياح؟ في لواقح رياح لأنها تجمعت من خلال من لا شيء بقى شيء، رياح يسكنه ذرة التكوين، وهذا وذاك من المياه لأنها الأم. ولكن الرياح اللي هو يشكل المذكر، اللي هيذكر عقل سعادتك بالعلم من خلال هدبور هبل نايلسات عبر هذا البث. إذا لواقح الرياح دي ما رفعتش بثك وهلال قال لها المثلث يقف، تبقى هتقف. امشي فهتبقى تمشي، لأن هذا قانون الله وبأمر الله وعليه من الله قادرون. وأهل القدرة اللي بياكلوا خضرة يعوا ما أقول، مع العلم أن 99 فاق هذا الهراقل ويعي الآن ما تسمعه أنت الآن من خلال قانون التكاثر. ألهتنا التكاثر، ما هي نفس واحد وتنتمي إلى نواة نفسية وعقلية وأخلاقية واحد. ولكن عندما يأتي من لا يقول الحق فهذا يشكل جلدي وأنطقه الله علي، فوجب علي أن أهديه بالعلم. بالله علم، فأنت لا ترى لا نواة العشار المعطلة اللي المفروض أن يقام عليها 19 اللي بتمشي بنفخة رياح، تنفخها مرة واحدة تؤدي إلى التكاثر، وهذا التكاثر هو المستهلك يا أمة. وحسب تحديد النسب علشان أذلك، عشان تبقى على لسان رجل واحد كده ده ماسونية، ده ملحد، ده أنا هضحك الأمة، ده أنا ما عدتش غير ما عدتش من حرف واحد في القرآن من الألف، ووجدت فيه مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، تراه ألف ثابت تاريخ تنحني له الأم وهي الدنيا. وأوصانا 3 حتى نعي نواة الذرة ماذا تعني، والأب مرة واحدة لأنه يشكل النواة، هذا الفجر الذي أنجب هذه الأم اللي تشكل طاقة ثابتة تؤدي إلى شعوب وقبائل. يبقى الأب نواة، الأم عنصر، الشعب شعوب وقبائل أي شعبة.
تعرف تقول الكلام ده؟ الطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة حواء يساوي حركة دائمة شعوب وقبائل. لو وقفت على ديلك اللي أنا شايفه متحزم انت به وأنا عارف واصل لفين لحد فوق دماغك وعامل كده. إيه ده؟ بقول لك أصله بتلات ودان. أقوم أنا أعديها له أقول له ماشي بس اثبت 30 علشان أنا هعلمك اللغة العربية باللاتيني والباكستاني والهندي والطلياني والماسوني وكل اللغات حتى تعي أن هذه اللغات كلها اجتهدت في خير صناعة. طب ما يا روح أمك يا بتاع الماسونية اللي عامل لك العربية بعبد الكلب. ما تركبش عربيته يا أقل من الكلب يا اللي تفوهت بمصطلح ماسونية لأنك ما حصلتش جرو الكلب. ده انت مادة لم تخلق بعد. ما انت جاي تسأل بتقول لي هو في ايه؟ بقول لك في عسلية الخمسة بسال. ده انت يا تافه يا ابن التافه اللي بعتك بإعلامك أنذاك وأنت تعلم ما أقول لأنكم قلة شرذمة قليلون وإني لمنقيكم نفس ونفسك بنفسك اللي هتنقي نفسك. وإن ما نقيت نفسك ستلقاني متنكر وأتيك في منامك تراني كما تراني الآن ومتنكر في مكتبك. احذر هلال المثلث لوقح رياح بتعدي من أي سكة تسكنك وبعد أن تدخل تخرج منك لك عليك. ماذا تريد؟ عفريت هلال المثلث ماذا تأمر؟ شبيك لبيك يا روح أمك. عايز تعدي من فم الخياط أنا عزرائيلك وأنا أحرص على الموت منك يا ضال. فعندما تعوا يا شلة ضايعين عن عمد واعلموا أن الشعب وعوا اللي لا يعي وخلف الوعو حجيبك. ده أنا هتلاقيني طالع من ملابسك، هتلاقيني طالع لك من أي مصيبة تاخدك. أنا المصيبة. هل لديك القدرة أن تصيب المصيبة؟ ده أنا أخسفك خسف بأمر الله بنظرة واحدة. أنت تعيها ستريك مقدارك هذه النظرة. أين أنت ومن أنت؟ فعندما تفيق أيها الإعلام بيجري ورا بومبه إلى أن تعب نصب بالعقل بالمنطق أن أقل آلة عندي عندما تعمل في أي قرية ستقود الأمة لأنها ستمتلك القانون. آلة نواة العشار وبعد أن يمكن لها في هذه الدويلة سترتقيها آلة 19 بر ولجي وجو بالدفع الذاتي. يا ضال يا ابن الضال يلي تنكر ما تسمع وتعي ما أقول وتضل الآخرين لأنك غير قادر على قول ما أقول وعليك أن تستحي. ستعي ما أقول وقل آية اللهم احلل عقدة من لسانك هتلاقي نفسك نطقت على طول. عندما تؤمن بمقياس هذا المثلث اللي لا يريدك أن تؤمن لأني أنا عايزكم كلكم انتوا حبايبي مش عايز حد يؤمن بهذا المقياس. امال هشتغل في مين؟ ما هو ده الزبون عصي الدم اللي قافل على نفسه مني 7 بيبان وأنا واقف بره في الثامن الخارجي. وسوف تعرف في يوم ما في هذا الثامن الخارجي وتعيد حسبتك
في العد التنازلي أنه منذ بتكاثر تقدم هناك إن شاء الله اليوم مش بكرة بقانون المتشابهات القائم على يأجوج ومأجوج التي هما بخلف السد حتى الآن. لم يعي أن الحركة الكونية مترتقة دائبة، وكان ذاك يشكل نواة أم الكتاب وأخر متشابهات تعقل من خلال المتشابهات. الصورة يبقى إيه دلوقتي؟ الصورة يقول لك ديمومة ضل، ده مترتقة بالديمومة المسماة دائبة، لأن لا دوام إلا لوجهه وخلقك للدوام، ولكن أنت وعيت من أين أتيت وعلى ما ارتقيت وإلى أين أنت ذاهب وبكم. ملكت الدنيا وما لها ومن عليها ولم تعي علم حرف واحد فأنت مفلس، رقم واحد فأنت مفلس، لأن عندما لا تعي رقم واحد لم ترى 99. وأقول لك شوف شغلك تقول لا أنا مش محتاج، ده أنا عندي برج حمامي يا حرامي. والناس اللي قاعد بسبب الجهل دي وأنت احتكرت العلم لنفسك وقاعد تتاجر عليه من خراب، ده أنا هأكلهولك. أصل أنت ما لقيتش اللي يأكلهولك، فكل اللي اتعامل معاك محترم، لكن أنا السافل وعي أن أنا مستعد للمثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وإلى ما أنطقني رب العرش العظيم التي أنطق كل شيء إلى أن تعي أنك الغير ناطق بقانون يوم لا ينطقون، وإن كنت قادر فعند رقم 10 فقل عليها تكامل نواة المنظومة الرقمية يا فيلسوف أمك. وبعد هذا التكامل سيشق من خلال هذا الرقم المتكامل 11 حتى تعي التكاثر وكيفية إيواءه بقانون إيواء. ده أنا هأويك لأني عدت لك خير عدة وأعد لهم ما استطعتم. لك مني هذا مثلث يسمى مثلث الرعب العلمي اللي هيخليك مش تغرس في النانو والفانتو. ده انت هتروح فين من المثلث وهقوم حقنك فيه وقايل لك روح وهجيك زيارة بالضلال المبين اللي يشكل لنا نواة الجهل بقانون أبي جهل، حتى نعي أنه منه خلق الجميع ووجب على الجميع أن يستغفر ربه، والجميع مقياس واحد ونعيه ومقياس ووهنه وكيف وما، لأنهم قليلون ونعي عددهم من قبل وأسمائهم، وكله عايز أجيب لك أي أمارة أجيب. عندما لم تؤمن بهذا القوس هجيب لك أنا، وعندما لا تؤمن به فأنا أعين لك حلاوة. بالآن المثلث اللي أنا قلته لك ده اللي يشكل معادلة تشكل مثلث في نعش إبليس علشان ما ينساش تاني ويتعدل، ما عادش يلب بوسطه كده، يقف ثابت. هي اللي بتلب وبتلف حواليه توريه. عجبتك الدنيا هتهتك فيها ازاي وهي أمك، لأنها هي خير من أنجبت سعادتك، اللي منك زوجتك اللي هتبقى أمك وأختك وخالتك وعمتك. وانت يا أمة يا اللي بتعندي على الكرسي، ده شيء طبيعي لأن ده مكانه. هكذا عرشك جت لقت اللي ماشي عليه بس بها بشعبها بكرسيها أي عرشها التافه في ملك سيد من خلق أي خير من اصطفى في الأرض والسماوات أنبياؤه عليهم الصلاة والسلام.
خير ما أنجبت حتى يرون الآن كما أراك الآن. تقول ماذا يقول هذا الفلسوع؟ ده أنا شنفك يا شنف ابن بردعة على جحش ابن حمار، يرتقيك أبو الشنفين أي أبو الأزواج ملقى على رأسه عمامة مطينة بطين أسفلها لواقح رياح فريق، لا تأوي وهن العلم وتدعي العلم وهي التسعة بنت تسعة تسعى لا تعي على ما تسعى. هذا ما تريد سماعه يا مستخبي، ده أنا هبغتك عبر لواقح الرياح، تفتح تلاقيني في وشك لو أنت في 70 ذراع مش في 7 باب. تفتح تلفزك الكريم تلاقيني في وشك أعلمك الأدب، أصل أبوك وأمك ما علموهوش ليك، وإلا كنت تفاعلت مع هذا المقياس وما استخبتش من الخوف، لأن اللي يخاف ده بيبقى أخطأ، فاصلح خطأك ونحن 99 نعيه، لأن أحيانا الله الذي أمتنا فأحيا منا واحد والجميع منه المأمورة هنا وهنا وهنا وهنا، فهذا الواحد أنجب واحد لا يعي قدره إلا الواحد، وعندما ينجب احذر هذا الواحد نواة التليار، أي واحد وتليار الواحد. هذا المبلغ أنت غير قادر على حمله ولا تسميته. تقول له اللوس قول له فين حقك؟ قول له حقك ايه بقى؟ مصر عمي قال لي قصه كده عويصه عظيمه رأيت فيها آية المثلث القائمة على الضلال المبين بتورث أبي جهل. مثلث اسمه أمين أمونة آمن 3 أسماء، اسم دلع واسم مسجل واسم في لواقح الرياح ساكن. هذا المثلث يتعاطى معاش ل3. عندما احترف المجال بقوا 6 وكنتم أزواجا 3. بعد ذلك اكتمل المثلث بقى 9 داخل نواة الحرام ويبني مساجد، ياخد جنيه للمسجد ومليون الجنيه يحطوهم في جيبه. وقول لي أبو بكر الصديق، هو أبو بكر الصديق عمل كده؟ ده الصادق الأمين، ده الناس أسماء الشرفاء، أيها الشعوب الشرفاء، لأنها بقت مصطلح يتاجر به من خلال البروجاندا الإعلامية. بروجي ندى على أخ وبار وأهرماوت، أهرامات 3 أهرامات ما تعرفش يعني إيه المثلث تقول عليه ماسوني. ده أنا هقعدك على الأهرامات بقانون خازوق تركي، ولكن مش هألمك، هخليك تقول بمقياس لواقح الرياح بالنسبة للخازوق التركي. شوف أنا أرحم عليك بما إني مصري زيك إزاي، إلى أن تعي إني أعمل بره وقرية واحدة بعمل فيها تكفي قد مصر ببقعتها السكنية برقعتها المعمارية والصحراوية. إلى أن تعي هذا الشيء من خلال المنطق يا بلا منطق. ما انت قافل على نفسك، هتشوف أسيادك إزاي شغالة بره. أنا هفكك بس بميقات. نحن نعيد من الله ولا نريد أنك تعيد، سنعلمك إياه
في الوقت المناسب عندما يأتيك الثوب الأبيض الخالي من الدنس. بمسمار كده اتقال كلمتين في البروج ندى الإعلامي الجديد اللي هيطلع يبتلعك هذا اللجي ثارة، وهيبتلعك رضيت أم أبيت، فيبتلعك مسلم أي مسالم، ما اختصش بها المسلمين لا، أي المسالم لمن خلقه الله. الدودة يميل من طريقها، النملة يميل من طريقها، لأن لها حق عنده، وطالما طلعت على الأرض قدامه هيدوس عليها وعرضت نفسها للخطر يبقى هو أكل حقها. ده بقانون المثلث بمقياس الدودة التي تزحف وتسعى على رزقها، والنملة اللي بتدوس عليه ما انت شايف ماشي على ايه. فعندما يبقى بيت النمل في نص الشارع وتدوس عليه يبقى انت كلت حقه، طلع لك بره. اعمل له وادي نمل، لان انت صاحب اللب اللي هتوزع اللب. وديته فين؟ ده كوثر